السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ جاتكم مقطع جديد وفيديو جديد. اليوم زمان عليكم لعبة جديدة بوبجي. طبعا اللعبة هي اللعبة اللي حرب وهاي، فراح نلعب game ندخل ونشوف وياكم. راح ادخل وارجع لكم. رجعتكم شباب. طبعا هذا البوبجي يعني اقدر احكي ويا الصحبان مثلا، وهذول هذول هنا هذا الفريق فوق اللي تشوفونه هذا معي بصف فوق الفلونين. ها اكو طبعا شباب دخلنا بس طبعا شباب اقدر احكي ويا الشباب وهاي، بس نص صعوبة الشيء الفريق ما ادري منين. انا وراكم اكيد ننزل في المنطقة، في المنطقة. شوف الشباب، شوف خلنا نسده، يبي يحسون ويهربدون شباب. لا انا ما احكي مرات اذا عراقي. طبعا شباب تقدر تدخل صحبانك وهاي، مثلا تجيب اخوك اختك، هاي اثنيناتكم تدخلون ب game واحد، تقدرون اثنين اربعة واحدة تدخل تقدر. اسمها بوبجي اللعبة. بس ننزل هنا واقدر شباب اسوق سيارة ودراجة يعني. هسه حنزل هنا يا بيت سوي بيت، ننزل ننزل ننزل. طيب افتح. شنو كاين؟ شادور مسدس رشاشة ما ادري. اوه مسدس، اوه مسدس ورور. شكات جيبه جيبه. شنو بيبسي. طبعا هذا اقدر شو اسمه يعني شلون اشرب مثلا دمجوني قطار شباب جاي منه. اوكي ننزل هذا البيت نلاقي شي جابني هنا. شوف لنا بيت ثاني، ما اقدر اشوف شي بس مسدس. شو ذاك الرشاشة؟ خنجر ماشي. طرق صعب. شوفون شنو او هالخنجر شنو؟ طيب ما هو سلاح شنو؟ هذا مو زين. سلاح سلاح وضع عندي سلاح. لا يا اخي يا اخي ماكو سلاح، ماكو سلاح. او مسدس اخذ بدال والله. قناص ولا حتى قناص، ما تقول لي حتى مسدس. ما عندي سلاح. اخذ كل البيوت ودورت ماكو سلاح. انا خوف، انا مو بالدارة. خلنا نروح شباب. شباب ترى هي اكو دائرة اذا ما طاب بيها راح يجيني mission هذا اخضر مش يسمونه وموتن. بس هم زين انا طاب، بعدنا ما طاب، قصدي طاب. لازم الحق اطبن، اذا ما لحقت اطبن راح شوي شوي يتقرب، شوي شوي يتقرب، يظل يدمج بيه واموتن. فلازم اطبن بالدارة. شوف هسه هذا اني طبعا انا الرقم 4 هذا قدامكم، ها فلازم اطبن بالدارة هاي. يلا هنطب. شو ما ادري بس مسدس. Game خسران ادري خسران. بس شوفوا خسران اخسر اكيد. بس مسدس. يلا.